ايدك، بوس ايدك، ما قدرت له، بوس ايدك سامحني. مين هو هاد؟ فهميني شو بس. عصمت، عصمت بيك من الباشا، اعتدى علي. يا باطل. البيت غصب عني. يا باطل. يا ربي دخيلك، يا ربي دخيلك، انا لازم موت. دخيلك يا مرت عمي، دخيلك يا مرت عمي. لك شلون بس فهميني شلون؟ يا لازم موت لك. لك طولي بالك يا بنتي، طولي بالك، في علامتي دول كمان راحوا لي. لك والله لا احسب الله ما خلق. دير بالك انا ابن الباشا. ولك مو اذا بتكون ابن الباشا، اذا بتكون ابن الوالي بذات نفسه. لك روح. والله لاشرب من دمك. اذا كنت ابن الباشا يا حقير بتعمل اللي بدك اياه يا وسخ. يا باشا يا باشا، شو عم تصرخ؟ يا باشا والله ما بعرف شو بدي اقول لك. شو في؟ فايت علي مثل البوم. ابن جنابكم عصمت اغا. ابني عصمت؟ شو بو؟ ابنك عصمت يا باشا قتل بحارة اللوز، واللي قتلوه 3 رجال. كمشناهم يا باشا، كمشناهم، بس على ما فهمت انه القصة قصة شرف. نباتك. هلا ابني وينه؟ جبناه حطيناه بالمربع البراني مشان نغسله. روح روح. حاضر يا باشا. كسرت اللي ظهري، كسرت اللي ظهري. ولي على قامتك يا حفيظة، ولي على طولي، ولي على قامتي يا ربي دخيلك. 3 انحكموا اعدام، لك 3، جوزي وابني واخي، ولي على طولي يا ربي دخيلك يا ربي. أنا السبب، أنا السبب إن شاء الله. لك أنت ما خصك، ما دخلك، مشان الله لا تزيدي على قلبي. يا رب دخليش يا رب، من عندك، من عندك الفرج يا رب. دخيلك، دخيلك يا ربي. والله لربي فيهم مثل الله هالكلاب. بكره بدي اشوف مشنقتهم بساحة القلعة. ان شاء الله الخميس بتشوفهم معلقين. لك انت ما بتفهم؟ قلت لك بكره بدي اشوف مشنقتهم معلقة بساحة القلعة. حاضر يا باشا. روح من وشي. حاضر. ولي على قامتك يا حفيظة، ولي على قامتك. 3 رح يتعدموا بكره، إن شاء الله ما بيطلع عليك الضو يا رب يا باشا. آه يا دلال، رح ينعدموا بكره يا دلال. مرت عمي، نحن لازم نعمل شيء. لك شو بدنا نعمل يا بنتي؟ شو بدنا نعمل؟ الباشا جاني جنانه وسبق وقت الاعدام. مكانه. أنا رح روح أحكي معه. تعي هون، وين رايحة؟ شو بدك تروحي تعملي؟ يا مرت عمي والله ما بعرف، بدي اروح لعنده احكي له اللي صار، بوس ايده بوس رجله اترجاه، بلكي هيك بحن قلبه. طيب انا رح اروح معك، تعي نلبس ملاية، تعي يلا. مشان الله يا باشا، الرحمة والغفران. يا باشا، ابنك اللي اعتدى علي، وين العدل؟ ليش ما شفت اللي عمله ابنك لحتى الرجال يفوروا ويصير اللي صار؟ يا باشا، انت معروف عنك انك عادل وبتوقف مع المظلوم وبتساعد الفقير، ولا لأنه ابنك ابن الباشا ما لازم يتحاسب؟ لك شرفي، شرفي وشرف جوزي وشرف عيلتي كلها اعتدى عليه ابنك. ابنك يا باشا اعتدى عليه. يا باشا مشان الله لا تحرمني منه، هدول أعز الناس عندي، وأنا وكنتي حريمات ما لنا حدا غير رب العالمين. أنا رح خفف مصيبة عليكي، لأنه ابني عصمت الله يرحمه غلط بحق بنتك. مشان هيك رح قلك تختاري واحد منهم مشان أعفي عنه. واحد؟ ايه، هن جوزك واخوكي وابنك، اختاري واحد منهم لحتى اعفي عنه وكفر عن غلط ابني فيه. مين اخترتي؟ أخي. أخوك؟ كنت مفكر رح تختاري ابنك. يا باشا، الجوز موجود والابن مولود، بس الأخ ما بيتعوض ولا بيعوض. يا ابني، الغي حكم الإعدام واطلق سراح الثلاثة. أمرك يا باشا. الله معكم. كتر خيرك يا باشا، كتر خيرك، كتر خيرك. اللي عملته يا عصمت كتير كبير، ما سمح لي أبداً إني انتقم لك. جريمة. ما بدي الناس بآخر عمري تقول عني إني ظلمت ولو مرة واحدة بحياتي. الظلم كثير قاسي، ما في أرحم من العدل. وخلي صيتي بعد موتي، الباشا كان عادل حتى بمشكلته مع ابنه وبقتل ابنه.